السلام عليكم. إن شاء الله اليوم محاضرتنا رقم 6. تتحدث هذه المحاضرة عن bulk electrolysis اللي هي بما يخص الموضوع electrogrammetry and colorimetry. electrogrammetry and colorimetry عندنا مصطلحين اللي هو السعة الحرارية وأيضا اللي هي الكهربائية الوزنية based on analysis that is carried out by passing an electric current for a sufficient length of time to ensure complete oxidation or reduction of the analyte to a single product of a non-composition. هو شنو هي العملية أو التحلل اللي يحدث عند مرور اللي هو تيار الكهربائي عنده بوقت معين لضمان حدوث عملية الأكسدة والاختزال للأنالايت اللي هو أنا أريد أقيس تركيزه اللي هو المجهول إلى أن يتحول ويعطي برودكت اللي هو ناتج، وهذا الناتج يكون معلوم التركيب. تعريف electrogrammetry اللي هي التحليل الكهربائي الوزني. The goal is to determine the amount of analyte present by converting it to a product that is weighed as deposited on one of the electrolyte. هو كمية الانالايت اللي هو يتواجد by converted بواسطة التحول إلى product واللي يمكن وزنه واللي يترسب على اليمين على سطح القطب. شنو معنى هاي النقطة؟ نفترض أنا عندي اللي هو التقدير اللي هو تركيز الفضة في محلول معين من نترات الفضة. شلون أنا أقدر تركيز هذا الإيون اللي هو مجهول التركيز؟ آخذ قطب من الفضة وغمره في محلول إيونات الفضة، لكن هذا قطب الفضة أول نقطة لازم أوزنه قبل عملية التحليل الكهربائي. هاي أول نقطة. من بعدها أخذ هذا قطب الفضة وأغمره في محلول من نترات الفضة اللي هو أنا أريد أعرف تركيزه. بعد مرور التيار الكهربائي واكتساب الإلكترونات من قبل إيونات الفضة، إيونات الفضة تكتسب إلكترون تتحول إلى فلز الفضة. هذا فلز الفضة وين يروح؟ يترسب على سطح قطب الفضة، يترسب على سطح قطب الفضة. من بعد عملية انتهاء عملية التحليل الكهربائي وضمان تحول جميع الإيونات الموجودة في المحلول إلى فلزات مترسبة ديبوستد على سطح القطب الفضة. من بعدها أوقف العملية وبعدها أخذ القطب المغمور في المحلول أخذه وأوزنه مرة ثانية. فالفرق في الوزن لقطب الفضة قبل عملية التحليل الكهربائي وبعد عملية التحليل الكهربائي يمثل وزن الفضة المترسبة. من وزن الفضة المترسبة ممكن أعرف تركيز الفضة الموجود في المحلول. هذا ملخص electrogrammetry اللي هي هاي عملية التحليل الوزني. وشنو فائدته؟ إنه أنا أوجد هذا الوزن معين. colorimetric procedure. We determine the amount of analyte by measuring the quantity of electric charge needed for complete conversion to product. قلنا أنا electrogrammetry إنه أنا أحدد وزن الانالايت اللي هو أنا أريد اللي هو أقدره تركيزه. أما هنا لا، أنا أحدد الكوانتي اللي هي كمية الكهربائية المارة اللي أحتاجها على مود تكمل لي عملية الأكسدة والاختزال تحول الانالايت بصورة كاملة إلى ناتج. هذا ملخص الكلام الخاص بالكوليمتريك اللي هو بروسيجر. زين، شنو صفات هذين المصطلحين اللي هو electrogrammetry وكوليمتريك بروسيجر؟ شنو فوائدها أو شنو مميزاتها؟ أول ميزة إنه حساسيتها تكون متوسطة moderately sensitive. more accurate اللي شو تكون اللي هي أكثر دقة. إيش تتطلب؟ ما تتطلب require no، لا تحتاج إلى calibration عملية معايرة against stand ضد محلول قياسي أو أمام محلول قياسي، ما تحتاج. هذني اللي هو 3 نقاط رئيسية: حساسية متوسطة، دقة عالية أو أكبر دقة، ما تحتاج معايرة مقابل محاليل قياسية. The effect of current on cell potential. تأثير التيار الكهربائي المار بالخلية الكهربائية على جهد الخلية بصورة عامة. شو معنى هذا؟ When there is a net current in an electrochemical cell. عندما تكون أنا عندي محصلة التيار في الخلية الكهروكيميائية
the measured potential across the two electrodes، بحيث انه انا عندما اقيس اللي هو الجهد العابر عبر اللي هو القطبين الموجودات في الخلية الكهربائية is no longer simple. The difference between the two electrode potential is calculated from the Nernst equation، بحيث انه انا من خلال هذا الفرق ما بين الجهدين الناتجين من كلا اللي هو القطبين، جهد القطب لكل جهد قطب، ممكن أنا أحسبه بواسطة معادلة نيرنست. يعني أنا عندي قطبين، قطب كاثود وقطب أنود، كل قطب أخذ التفاعل الاختزال، وهذا مرينا عليه سابقا، وعوضه بالمعادلة نيرنست، فأحسب لكل قطب اللي هو جهد القطب الخاص بي، لكل قطب جهد القطب الخاص بي. من بعدها أجي أحسب جهد الخلية. جهد الخلية هو يكون الفرق ما بين جهدي القطبين اللي هو الكاثود والأنود. هذا ملخص هذا الكلام 3 أسطر. زين، أنا اللي هو تأثير التيار اللي هو على تأثير التيار على جهد الخلية تتلخص بظاهرتين فينومينيا. شنو هذين الظاهرتين؟ أول شيء IR drop، IR drop. ثانيا البولاريزيشن، الاستقطاب. كل مصطلح من هذه المصطلحات إلى علاقة بالتيار، بما انه التيار يأثر على اللي هو سيل بوتنشيال جهد الخلية، فإذا هذين المصطلحين يأثر على جهد الخلية. أخذ مثال لتوضيح ذلك. أنا أخذ مثال. شنو المثال؟ The following electrolytic cell. عندي اللي هو هاي الخلية القدامي الكتروليتية for the determination of cadmium. فائدة هاي الخلية اللي أنا بنيتها من قطبين اللي هو الكاثود والأنود، فائدتها إنه أنا أحدد أو أقدر تركيز الكادميوم. هذا الكادميوم وين موضوع في محلول من HCl solution can be considered. زين، أنا مطيني النت reaction أو النت اللي هي الخاصة بالخلية، الترتيب العام اللي هو التمثيل العام للخلية. أول شيء AgCl، هذا يمثل reference electrodes اللي هو الجهة اليسار. جهة اليسار تمثل لي reference electrodes. هاي من طبيعته مر علينا سابقا. reference electrodes يكون electrodes potential أو standard electrodes potential إلى يكون ثابت، يعني ما له علاقة بعملية الأكسدة والاختزال، جهدها يكون ثابت وما يتأثر بتركيز اللي هو الانالايت اللي أنا أريد أقيسه. أما قطب اللي هو الكاثود، قطب الكاثود هنا في هذه الحالة اللي هو الكلور الكادميوم موجب 2 إضافة إلى اللي هو قطب المغمور اللي هو الكادميوم. فأنا قلت إنه أنا أريد أقدر الكادميوم المغمور في محلول HCl، كادميوم إيون كادميوم في المغمور في محلول HCl، والقطب الموجود قطب الكادميوم. هذا الجزء اليمين من اللي هو تمثيل الخلية الإلكتروليتية يمثل اللي هو قطب الكاثود. هنا يطلق عليه working electrolyte. لاحظوا لي الفرق. أنا مرت علي بالمحاضرات السابقة البونتشمتري المجهادية تتكون من قطبين. القطب الأول reference electrolyte ثابت، وهنا هماتين عندي اللي هو bulk electrolytic اللي هو هنا عندي بالتحليل الوزني الكهربائي وبالكوليمتري هماتين تتكون الخلية من قطبين. قطب اللي هو عندنا reference electrolyte، هناك قطب الكاثود بالبونتشمتري هو سميناه indicator electrolyte. هذا جهد مالته متغير جهد القطب، ويتأثر بتركيز الانالايت سوليوشن، تركيز المحلول الانالايت. هنا قطب الكاثود لا، اطلقت عليه تسمية working electrolyte، قطب العمل. هناك انديكيتور الكترودايت هماتين اعطيتكم مجموعة من اقطاب اللي هو الكاشف او انديكيتور الكترودايت اللي اقطاب الكاشف. اعطيتكم مجموعة 3 مجاميع اعطيتكم اياه او 3 امثلة على اقطاب اللي هو انديكيتور الكترودايت. هنا working electrolyte نفس الشيء، حنمر بالجزء الثاني من المحاضرة على انواع اللي هو الوركينج الكترودايت. working electrolyte هو يكون جهد القطب مالتها متغير ويتأثر بتركيز الانالايز سوليوشن. An electrolytic cell of determined cadmium موجب 2 current تساوي لي 0 ملي أمبير. بالسلايد السابق تحدثت انه انا تأثير التيار الكهربائي على البوتنشيال
مصاحب إليه ظاهرتين. الظاهرة الأولى يسمونها IR drop، IR drop. الظاهرة الثانية polarization اللي هي الاستقطاب. بهذا السلايد حتعرف شنو IR drop وشنو علاقته بالكرنت وشنو علاقته بالبوتنشيال، من خلاله انه انا حددت انه انا اريد احدد الكادميوم. الكادميوم ماخوذ موضوع في محلول من ال HCl، وخليت بيه ان انا قطب الكادميوم في هذا البيكر احاوي على الكادميوم ومحلول HCl. زين، بالبداية حسب انه هي خلية الكتروليتية، يقول انه بالاي اللي هو هذا قدامكم الفيجر، عندي فيجرين، الفيجر رقم 1 اللي هو A والفيجر رقم 2 B. الفيجر رقم A اللي هو اول شيء قال انه الكرنت عندي صفر بعد ما مر اي تيار كهربائي. لاحظوا الشكلين، عندي فولتميتر وعندي اميتر. اميتر اللي هو يقيس اللي بالشكل اللي يقيس لي التيار الكهربائي، قيمة التيار الكهربائي المقاس 0 ملي امبير. اما الفولتميتر قاس لي جهد المطبق سالب 0.734. هاي اول شيء. لكن بالشكل رقم 2 على مود انا ازيد التيار واوصل لتيار قيمته 2 ملي امبير، انا لازم ازيد اللي هو شنو الجهد المطبق. الجهد المطبق ارتفع قيمته الى سالب 0.764. انا اذا ربطتها بمقاومة اللي هي داخلية، مقاومة داخلية، هاي اول نقطة. انا اريد ازيد الامبير وبالتالي يزيد قيمة الجهد المطبق، لازم اربط المنظومة الخاصة بالخلية بمقاومة داخلية اللي هي internal resistance. زين، انا اريد اتعرف على IR drop. شنو معناها؟ هو عبارة عن اوميجا بوتنشيال. اوميجا بوتنشيال هو عبارة عن قانون اوم. Ohm law describe the effect of this resistance on the magnetic of the current in the cell. هو يوصف لي تأثير المقاومة على الجهد على التيار المقاس، تأثير المقاومة على التيار المقاس. زين، هاي أول نقطة. ثاني نقطة، إذا أقول لك إنه أنا شو يمثل لي IR drop أو أوميجا لو، إنه تأثير علاقة الريزستن بالكرنت. الريزستن بالكرنت. The product of the resistance R of a cell in ohm and the current I in the ampere is called the omega potential. زين، هو شنو القانون؟ أنا قلت IR اللي هي قيمة التيار الآي في مضروبة في الآر المقاومة، وقلت إنه أنا ملخص الكلام إنه قانون أوم هو عبارة عن حاصل ضرب التيار في المقاومة I في R. هاي عرفناها. In order to generate a current of A، على مود أنا أحصل أو أولد تيار of I ampere in this cell a potential that is IR volt more negative than the thermodynamic cell. زين، على مود انا اولد التيار لازم انه قيمة قانون لو اللي هي الاي في الار تكون اكثر سالبية more negative than the thermodynamic cell potential، اكثر من جهد الخلية الثرموديناميكي المطبق. زين، انا جهد المطبق شو يقول هو عبارة عن جهد الخلية ناقصا قيمة قانون لو، وقانون لو هو قيمته سالبة. Usually we try to minimize the IR drop in the cell by having. زين، أنا عندي قانون. شو القانون بالسلايد السابق؟ يقول E applied يساوي E cell potential ناقصا IR. زين، على مود أنا أساوي اللي هو جهد المطبق مع جهد الخلية، لازم أنا أتخلص من قيمة ال IR أو أقللها جدا بحيث إنه تكون مقاربة للصفر. زين، شنو الإجراء المتبع؟ الإجراء المتبع أنا ممكن إنه أتخلص منها بطريقتين. الطريقة الأولى أستخدم very small cell resistance، أستخدم مقاومة جدا صغيرة، هاي الطريقة الأولى. الطريقة الثانية إنه أنا أستخدم 3 أقطاب لبناء الخلية، بما إنه المتعارف عليه إنه الخلية تتكون من قطبين، قطب كاثود وأنود. في هذه الحالة استخدم 3 أقطاب. القطب الأول اللي هو يدعى بقطب اللي هو الريفرنس الكترودايت، هذا ثابت. القطب الثاني اللي هو الكاثود عبارة عن اللي هو working electrolyte، سمينا ضمن الالكتروغرافمتري اند كوليمتري اللي هو working electrolyte. القطب الثالث اللي هو انا اضيفه على مود اقلل قيمة الاي ار دروب هو قطب يسمونه auxiliary or counter electrolyte. زين، هاي المسألة
المسألة اللي قدامكم توضح انه انا بالبداية انه انا اريد احسب اللي هو بوتنشال الكادميوم، جهد الكادميوم اللي هو موجود في حالة تماس مع كلورايد ايون. هذا اللي عندكم سيل نوتيشن. السيل نوتيشن عندي الاي جي سي ال هو عبارة عن اللي هو ريفرنس الكترودايت. اما الكادميوم موجب 2 في مغمور في محلول من ايونات الكادميوم في حالة تماس مع الاتش سي ال، هذا قطب الوركينج الكترودايت اللي يمثل كاثود. بطريقتين انا احسب لي الجهد اذا انا عندي اللي هو الاي must be applied to prevent a current for developing in the cell when the two electrolytes are connected. احسب لي الجهد اللي هو المطبق عندما يمر انه انا اريد امنع الكرنت. اذا جهد المطبق عندي وما استخدمت مقاومة اللي هو داخلية صغيرة ومر التيار الكهربائي يكون صفر عندما يكون تو الكترودات متصلات. البي انا استخدم انه اطبق اللي هو يزيد الجهد المطبق بالخلية الالكتروليتية، يزداد عندي التيار الى 2 ملي امبير بعد ما كان صفر. اذا استخدمت انا مقاومة داخلية قيمتها 15 اوميجا افترض. زين، الحل مالتها عندي قيمة اللي هو الاي اللي هو انا ابلايد. شنو اريد احسب اللي هو ابلايد بوتنشال. شلون احسبها انا متعارف عليه بحل المسائل انه انا لازم اكتب اللي هو تفاعلات الاكسده والاختزال على كل شكل تفاعلات اختزال. فعندي الكادميوم هو اللي هو يعبر عنه بقطب الكاثود، اما الفضه قطب الانود. اثنيناتهم كتبت تفاعلاتهم على شكل تفاعلات اختزال. وعندي قيمه اللي هو ستاندرد الكترودايت بوتنشال. طبقت كل معادله على معادله نيرنس. فأول معادلة الإي رايت تساوي سالب 0.403 ناقص 0.0592 على 2 تعرفونها منين جايتني عدد الإلكترونات المكتسبة، لوغاريتم 1 على 0.005. أنا منين جبتها هاي القيمة؟ رجعوا لي المعادلة الاختزال. كادميوم موجب 2 زائد 2 إلكترون يعطيني كادميوم. الكادميوم هنا بما أنه صلب فعاليته يكون 1 على اللي هو نواتج عن المتفاعلات، اما 0.05 هو تركيز ايونات الكادميوم. انا منين جبتها؟ باوعوا لي للسيل نوتيشن بالمسألة موجودة اللي هو تركيز الكادميوم ضمن السيل نوتيشن 0.005 مولار. اما الاي ليفت اللي هي التابعة لي اللي هو قطب الفضة اللي هو ستاندرد الكترودايت بوتنشال قيمته 0.222 ناقص 0.0592 على 1 قيمة الإلكترونات المكتسبة لوغاريتم تركيز. رجعوني لمعادلة الاختزال. شو اي جي سي ال زائد الإلكترون. اي جي سي ال سولت فعاليته 1 ضمن المواد المتفاعلة يساوي اي جي سولت زائد سي ال سالبة. سي ال سالبة اللي هو تركيزها موجود ضمن السيل نوتيشن 2/10. اي جي فعاليته 1. إذن أنا النواتج عن متفاعلات تركيز إيون الكلورايد فقط عندي. إذن اللي هو المعادلة تطبيقها 0.2. حسبنا الإي رايت والإي ليفت. أجي أطبق الإي سول يساوي إي رايت ناقصا إي ليفت قيمتها إي أبلايد. زين إي أبلايد يساوي لي إي سول، الجهد المطبق يساوي إي سول. ليش؟ لأنه أنا ما مر عندي كرنت، الكرنت قيمتها 0. بما أنه الكرنت قيمتها 0 إذا أضربها في المقاومة 15 قيمة الأي آر اللي هي 0. أما البي in order to calculate the applied potential needed to develop a current of 2 ملي أمبير or 2 في 10 سالب 3 أمبير. we substitute into equation 22.2 to give. زين أنا بالقيمة أي أنه أنا قلت طبقت applied potential لكن ما صار عندي تطور باللي هي التيار قيمته 0، فعليه قيمة الاي ار اللي هو التيار قيمتها 0 في قيمة المقاومة 15 0. لكن هنا أنا استخدمت مقاومة داخلية. هاي المقاومة الداخلية قيمتها 15 أوميجا زادت لي التيار إلى قيمة 2. بما أنه ازداد التيار وعليه ازداد applied potential. ملاحظة أنا شوكت أطبق هذا القانون E applied يساوي E cell ناقصا AR. إذا أعطيتك ضمن المسألة إنه أنا استخدمت مقاومة داخلية وأعطيك قيمتها. بما أنه استخدمت مقاومة داخلية عليه التيار زاد. بما أنه التيار زايد إذن الأبلايد بوتنشال زاد، فعليه إنه أنا أطبق هذا القانون يصير لي E applied يساوي E cell ناقصا AR. E cell حسبناها من الفرع A cell اللي هي جهد الخلية.
ناقصا اللي هي الاي 2 اللي هو التيار الزاد 2 في 10 سالب 3. ليش انا ضربتها في 10 سالب 3؟ لان هو ملي امبير، اريد احولها للامبير، ضربتها في 10 سالب 3 في 15 اوميجا. قيمة المقاومة الداخلية طلعت لي قيمة الابلايد بوتنشال، قيمتها ازدادت من 0.734 الى 0.764. ازدادت القيمة عند استخدام مقاومة داخلية. زين، polarization effect، تأثير الاستقطاب. تأثير الاستقطاب نفس القانون السابق، أو E applied يساوي E cell ناقصا AR. أطلع قيمة التيار بترتيب المعادلة يساوي E applied، أنقل E cell إلى الجهة الثانية يصير E applied ناقص E cell. أقسم على قيمة اللي هو سالب I، اللي هو قيمة اللي هو الجزء السالب من التيار، يصير E cell ناقصا E applied على R. مجرد ترتيب المعادلة ترتيب بسيط، انت تقدر ترتبها وتحصل على هاي قيمة المعادلة. لكن هنا نقل اللي هو E cell ناقص E applied على مود يتخلص من الإشارة السالبة. فهذا القانون قدامي، عاد ترتيبه وفصل، هنا يصبح التيار يساوي E applied على R زائد E cell على R. اجى طبقها على شكل منحني، طبقها على شكل منحني، علاقة بين التيار والفولتية اللي هي E applied، تيار والفولتية، بحيث يكون الاي اللي هو محور الصادي والاي ابلايد المحور اللي هو يكون السيني. اما اللي هو سلوب يساوي 1 على ار. اما نقطة التقاطع تمثل اي سل على ار. هذا المنحني يمثل علاقة التيار بالفولت. Polarization effect. The term polarization refers to the division of the electrolyte potential from value predicted by the Nernst equation on the passage of current. هنا البولاريزيشن او التطبيق باعوا لي للخط اللي هو عبارة عن الخط الاسود المنقط. هذا انه الالكترودايت بوتنشال او جهد القطب يكون مستمر بصورة مستمرة، لكن بعض الاحيان يحدث انحراف عن الخط المستقيم. انحراف عن الخط المستقيم. ليش؟ عند تطبيق معادلة نيرنس عند مرور التيار. إذا صار انحراف عن جهد القطب بهذه الطريقة يتحدث لي أو يتكون عندي تأثير الاستقطاب. زين، بتطبيق القانون الآتي cells that exhibit non-linear behavior اللي هو يعاني اللي هو لا خطية، سلوك اللا خطية، عند وجود اللي هو higher current اللي هو تيار عالي. exhibit polarization يعني أعيد، أنا إذا استخدمت اللي هو مقاومة داخلية، هاي المقاومة الداخلية إيش تسوي لي؟ تزيد لي من التيار. إذا ازداد التيار أكثر من اللازم يزداد الجهد مع أكثر من اللازم. فأنا هاي الزيادة تسبب لي الانحراف عن الخط المستقيم. الانحراف عن الخط المستقيم ما بين العلاقة بين التيار والجهد. عند تطبيق معادلة نيرنس نجد انه القيمة انحرفت عن قيمتها الأصلية بصورة كبيرة، أو الفرق بصورة كبيرة. عندها يقول انه هذا عملية الانحراف عن الجهد القطب، يسمونه تأثير استقطاب. زين، هاي القيمة بين القيمة الحقيقية وبين القيمة اللي هي ناتجة المنحرفة عند تطبيق مقاومة تدعى بالأوفر فولتية أو الأوفر بوتنشال. اوفر فولتي او الاوفر بوتنشال. هذا باوعوا لي الرسم البياني. اكو علاقة بين الخط اللي هو المنقط والخط اللي هو الازرق المنحني. اكو قيمتها يسمونها سالب 0.23 فولتية. هاي القيمة تدعى بالاوفر بوتنشال اللي هي الفرق بين القيمة الكترودايت بوتنشال عند الخط المستقيم والكترودايت بوتنشال عند الانحراف. هاي تمثل القيمة عند تطبيق معادلة نيرنس. شوف الفرق، فرق بمقدار سالب 0.23 عن القيمة الحقيقية. هاي تعتبر انحراف، تكوين البولاريزيشن. إذا قانون اتطور، أصبح E applied يساوي له E cell ناقصا AR. انضاف لها تأثير جديد اللي هو البولاريزيشن أو الأوفر فولتية ناقصا قيمة اللي هو الأوفر فولتية أو الأوفر بوتنشال. زين، factor that influence polarization. اكو عدة عوامل تؤثر على تكوين الاستقطاب.
أول شيء electrolyte size اللي هو حجم القطب، shape شكله، تركيبة composition. زين، composition of the electrolyte solution اللي هو تركيب المحلول الإلكتروليتي اللي يغمر به القطب، temperature درجة الحرارة، stirring rate سرعة اللي هي التحرك أو المزج، current level اللي هو مستوى التيار، physical state الحالة الفيزيائية of the species participating in the cell reaction الحالة الفيزيائية للفصائل اللي هي تترسب بمتفاعلات الخلية. إذا أنا عندي هاي 5 نقاط رئيسية مهمة هي تؤدي إلى زيادة البولاريزيشن أو تأثير الإسقاط. Polarization phenomena can be divided into two categories. أول شيء إن ممكن أنا أقسمها إلى قسمين، القسم الأول concentration polarization والقسم الثاني kinetic polarization الاستقطاب التركيزي والاستقطاب الحركي. زين، concentration polarization إحنا عرفنا البولاريزيشن هو الانحراف عن جهد القطب حسب تطبيق معادلة نيرنس. أنا ما بتطلع لي جهد القطب بالتطبيق الاعتيادي لنفترض 0.72 اجي اذا صار عندي زياده بالتيار بصوره كبيره وزياده بالابلاي بوتنشال يصير عندي الاستقطاب فيحصل فرق بين تطبيق معادله نيرنس. concentration polarization equal يحدث because of the finite rate of mass transfer from the solution the electrolyte surface هي يحدث أو تتضمن بسبب أنه أنا عندي سرعة غير محددة للنقل الكتلي للإيونات من المحلول إلى سطح القطب، سرعتها تكون غير لا نهاية بالضبط finite rate أو سرعة محددة بعض الأحيان. It equal when reacting species do not arrive at the surface of the electrolyte or protein species do not leave the surface of the electrolyte fast enough to mention the desired current. هذه الحالة تحدث في بعض الأحيان. إيش وقت تحدث لي؟ تحدث لي إنه أنا إذا المواد هاي الموجودة بالمحلول الإيونات عندما تكتسب إلكترونات بس ما إلها القدرة تحولت إلى فلزات، بس هاي الفلزات ما إلها القدرة إنه توصل للقطب وتترسب على سطح القطب. هاي النقطة الأولى. إذا كان هذا تفاعل اختزال، إذا كان قطب أنود، في بعض الأحيان هاي الفلزات أو القطب إنه يفقد إلكترونات ويتحول إلى إيونات هاي الإيونات ما إلها القابلية species do not leave the surface ما إلها القابلية على مغادرة سطح القطب. يعني هاي سببت لي خلل جدا كبير. reactant are transport to the surface of an electrolyte اللي reactant المواد المتفاعلة تنتقل من إلى سطح القطب by 3 mechanism. زين، أنا على مود أنقل هذا مو أنا قلت إنه شو وقت البولاريزيشن يتكون إذا هاي الإيونات اكتسبت اللي هو الكترونات وتحولت إلى فلزات، بس الفلزات لازم إنه توصل إلى سطح القطب وتترسب عليه، ما تقدر توصل إلى سطح القطب وتترسب عليه بسهولة. فحدد لي أنا 3 ميكانيكيات عندي على مود توصل هذه الفلزات وتترسب على سطح القطب. الميكانيكية الأولى division اللي هي الانتشار، maturation اللي ثانية الهجرة and confication اللي هي الحركة. product are removed from electrolyte surface in the same way. وأيضا إنه أنا النواتج إنه هذا الإيونا الناتج الموجود على اللي هو القطب يفقد الإلكترونات يتحول إلى إيونات، على مود هاي الإيونات تغادر من سطح القطب وتذهب إلى المحلول وتتحرر إلى المحلول بسهولة، تتبع نفس التقنيات أو الميكانيزم اللي هي division, maturation and confication. قدامي 3 عوامل اللي هي عوامل تحدد عملية تحرك اللي هو الإيون أو اللي هو الميتال من سطح اللي هو القطب إلى المحلول أو من المحلول إلى سطح القطب وبالعكس. 3 تقنيات. التقنية الأولى اللي هي division عملية الانتشار is the movement of a species under the influence of a concentration gradient. It is the process that causes a ion or molecule to move from a more concentrated part of a solution to more dilute. هي عملية انتشار الإيونات أو الفصائل بالاعتماد على التدرج بالتركيز، بحيث
بحيث انه هاي العملية تتضمن انتقال الايونات من المناطق او المحاليل ذات التركيز العالي الى المناطق ذات التركيز الواطي، هذا المعروفة بعملية الانتشار. اما كونفيكيشن، عملية انه انتقال الايونات اللي هي transport of ion or molecular through a solution، انتقال الإيونات أو الجزيئات ضمن المحلول أو خلال المحلول، تعتمد على ثلاث التقنية جديدة اللي هي أما kinetic polarization اللي هو الاستقطاب الحركي. شنو معنى الاستقطاب الحركي؟ عندي التيار is limited، يحدد بسرعة of one or both of the electrolyte reaction، يتحدد بأحد التفاعلات اللي هي إما تفاعل الأكسدة أو الاختزال اللي تحدث عند الألقاب، أو يتحدث بنوعين بالتفاعلات الأكسدة والاختزال. زين، الكتروغرافمتريك التحليل الكهربائي الوزني. الكترولايتيك ديبوزيشن، عملية اللي هي ترسيب الإلكتروليت أو الفلزات على سطح القطب. The metal is deposited، الفلز is deposited اللي هو يترسب on a white platinum cathode على سطح القطب البلاتينيوم. and the increase in mass is determined، يؤدي إلى زيادة في كتلة اللي هو شنو القطب. أنا عندي مادة، لنفترض إنه هذا القطب عندي الفضة، وموجود عندي بالمحلول نترات الفضة. نترات الفضة اكتسبت الكترونات، وشرحتها سابقا بالأول سلايد، اكتسبت الكترونات تتحول إلى فلزات. هذه الفلزات أين تذهب؟ ما تبقى بالمحلول، تذهب وتترسب على سطح قطب الفضة. زين، أنا أريد أعرف اللي هي الإيونات أو وزن أو تركيز الإيونات الموجودة في المحلول. شلون أعرفها؟ بعد ترسب هذه الفلزات على سطح القطب، قبلها أنا لازم إنه أسوي خطوة اللي هي الخطوة الأولى، أوزن القطب قبل عملية التحليل الكهربائي. وبعد اكتمال عملية التحليل الكهربائي همتين أوزن القطب. فالفرق في الوزن قبل عملية التحليل الكهربائي وبعد عملية التحليل الكهربائي للقطب يمثل وزن اللي هو شنو الفضة المترسب على سطح القطب، ومثلها يمثل لي وزن إيونات الفضة الموجودة في المحلول. Electrochemical method، طرق التحليل الكهربائي الوزني. عندي طريقتين عامة، they are of two general type، عندي نوعين أو طريقتين رئيسية. The potential of the working electrolyte اللي هي جهد القطب العمل is uncontrolled، يكون غير مسيطر عليه. قطب العمل هنا عندي قطبين، اللي هو قطب المرجعي reference electrolyte، وقطب اللي هو يمثل الكاثود اسميناه قطب working electrolyte، قطب العمل. هذا القطب يكون غير مسيطر عليه. and the applied cell potential، والجهد المطبق للخلية is held at a more or less constant level، بحيث انه الجهد المطبق على الخلية يكون هنا ثابت تقريبا ضمن مستويات ثابتة. that provide a large enough current، بحيث انه تجهز لي بتيار كهربائي يكون كبير نسبيا لكن كافي لاكتمال عملية التحلل الكهربائي to complete the electrolysis in a responsible length of time، مع مرور الوقت. The controlled potential or potential method is the potential of the working electrolyte is maintained at a constant level virus reference electrolyte such as اللي هي SCE اللي هو standard electrolyte potential. هنا بهذا النوع انه انا جهد قطب العمل يكون محافظ عليه ضمن مستويات ثابتة، مقارنة اللي هو شنو قطب المرجعي اللي اخذنا مثال عليه اللي هو قطب الهيدروجين القياسي. Application of electrochemical method، تطبيقات طرق التحليل الوزني الكهربائي. من ضمن التطبيقات التحليل الوزني الكهربائي هو معرفة انه انا اريد اعرف وزن مثلا اي مادة او ايون موجود في المحلول، لكن انا من خلال هذا الفيجر الموجود قدامكم، هذا الفيجر الموجود قدامكم يوضح العلاقة، مثلا فيجر اي يوضح العلاقة بين الكرنت التيار وبين التايم بوحدة المنت، يعني علاقة بين الكرنت اللي هو التيار والتايم الزمن. أما العلاقة الثانية تبين العلاقة اللي هو ضمن الكيرف بي،
يمثل العلاقة بين الابلايد بوتنشال وبين التايم، بين الجهد المطبق وبين التايم الزمن. عندي اثنين IR drop and cathode potential change during electrolytic deposition of copper at a constant applied cell potential. هنا بالبي شوف هنا العلاقة بين الكرت بمرور الوقت انه التيار بمرور الوقت يقل، التيار بمرور الوقت يقل، يعني بالمنحني أي. لاحظوا انه التيار يكون جدا عالي 1.5، لكن بمرور الوقت بعد مرور 10 دقائق 20 دقيقة 30 دقيقة يبدأ يقل التيار. أما في المنحني بي لاحظ أنه هاي العلاقة بين الأبلاي بوتنشال الجهد المطبق والتايم. باعوا لي عندي اللي هو اثنين منحنيين، المنحني يديني قاس عملية النقصان بها اللي هي AR دروب، ووضحنا أنه أنا AR دروب على مود أتخلص منه وأساوي الأبلاي بوتنشال الجهد المطبق مع سيل بوتنشال جهد الخلية، لازم أنا الاي ار اللي هو هاي القيمة اللي هو قالوا قيمتها انه انا لازم اقللها جدا. والطرق التقليل اما استخدم مقاومة صغيرة نسبيا او استخدم الخلية مبنية على 3 اقطاب على مود انه انا اقلل قيمة الاي ار دروب. هنا بهاي الحالة لاحظوا انه انا عندي اللي هو عملية الزيادة بالابلايد بوتنشال، تبدأ عملية الزيادة من المحور الصادي إلى الأعلى، يعني بدت إنه عملية الانطلاقة للمنحني من موجب 0.2 وثم مرورا بالنقطة A والنقطة D والنقطة B، بعدين يصير عملية انحراف وصولا إلى النقطة C. ماذا تمثل هذه؟ تمثل هذه الطريقة عندما تكون الوركينج إلكترودايت يكون عملية تغيير في البوتنشال كاثود، يعني تغيير في جهد الوركينج إلكترودايت. عندي أنا نوعين من طرق اللي هو إلكتروغرافمتري ذكرتها، أما يكون كنترولد مسيطر عليه أو ان كنترولد غير مسيطر عليه. إذا أنا غير مسيطر عليه بهاي الحالة يكون uncontrolled غير مسيطر عليه. ليش؟ لأن أنا الجهد عندي يكون متغير cathode potential change، يا هو اللي هو working electrolyte يكون جهده متغير خلال عملية التحليل الكهربائي الوزني لغرض ترسيب النحاس على سطح القطب، بحيث أنه الابلايد بوتنشال يكون تقريبا ثابت، لكن جهد القطب العمل يكون متغير، وصولا إلى نقطة التقاطع اللي هي هاي بي، نقطة التقاطع بين الانحراف وبين إنه كان إذا نقطة التقاطع بي تمثل عملية إنه هذا الانحراف عن الابلايد بوتنشال عن الجهد المطبق، وهاي تمثل اللي هي الدي polarized is a species that is easily reduced or oxidized. It helps mention the potential of the working electrolyte at relatively small constant value and prevent reaction that would occur under more reducing or accidents of the condensation. يعني هاي اللي هي هاي النقطة تمثل النقطة بي. أنا لازم أحافظ على جهد القطب working electrolyte ثابت. زين أنا شلون أحافظ عليه؟ لازم أضيف لي المحلول مادة سهلة الاختزال أو سهلة الأكسدة. الغرض منها إنه أحافظ لي على قطب العمل أو القطب اللي هو الكاثود بدون تغيير بالجهد. أنا ما أريد أغير الجهد، يبقى جهد الوركينج إلكترودايت ثابت. فعندها شو نسوي؟ أضيف هاي المادة تكون سهلة الأكسدة والاختزال، وهذا الترتيب الموجود قدامكم للشكل ممثل for electrolyte deposition of metal without cathode potential control. هاي عملية اللي هي الترسيب الكهربائي بطرق الإلكتروغرافمتريك بدون اللي هي السيطرة على جهد القطب العمل، بدون السيطرة. هذا الرسم البياني إذا أنا أريد غير مسيطر على جهد قطب العمل، لكن إذا أريد أسيطر على جهد قطب العمل وأتجنب الانحراف يصير عندي بالمنحني، لازم أضيف مادة سهلة الأكسدة والاختزال. Controlled potential electroغرافمتري، هنا الجهد اللي هو المسيطر عليه بالتحاليل الوزنية. إذا أنا أريد إنه
أحافظ على الجهد لworking electrolyte يكون ضمن مدى ثابت constant that the working electrolyte is cathode where the analyte is deposited is a metal. The principle can be extended, however, to an anodic working electrolyte where non-metallic deposits are formed. زين، أنا هذا الworking electrolyte هو عبارة عن قطب الكاثود. عندما تكون المادة المحللة الموجودة كإيون الموجودة في المحلول أحاول إنه أحولها على شكل فلز وأرسبها على قطب العمل. The principle المبدأ مالتها يكون متوسع أو إلى امتدادات أخرى. However, to an anodic working electrolyte where non-metallic deposits are formed. عندما يكون اللي هو الworking electrolyte يعمل كأنود إذا كان المادة depositing أو مترسبة تكون غير فلزية. زين، موجود شكل قدامكم، هذا الشكل قدامكم. إذا أنا أريد أقلل ال IR drop وذكرت لكم إنه أنا أريد أقلل القيمة بحيث إنه ال applied potential مساوية ل cell potential، لازم أنا أستخدم 3 أقطاب. أول واحد counter electrolyte، والثاني working electrolyte، والreference electrolyte. الشيء اللي أنا ضفته على مود أقلل ال IR drop ضمن المدى اللي هو counter electrolyte. هذا الرسم جدا مهم، هذا الرسم الابريتر جدا مهم. هذا controlled potential electrolysis، هذا عملية السيطرة على الجهد بعملية التحليل الكهربائي. The digital voltmeter mentions the potential between the working and the reference electrolyte. اللي جهد بمن ينتقل ما بين working electrolyte و reference electrolyte. The voltage applied between the working and the counter electrolyte is varied by adjusting contact C on the potentiometry to mention the working electrolyte cathode in this example at constant potential virus a reference electrolyte. زين، أنا الجهد بين ينتقل بين working electrolyte و reference electrolyte، أريد أحافظ على هذا الجهد ثابت، فأحاول إنه أربط المنظومة بكاونتر electrolyte على مود تحافظ لي على الجهد ثابت ضمن البوتنشيومتري المجهادية. The current in reference electrolyte is stationary zero at all time. التيار الموجود بالريفرنس electrolyte أو اللي هو القطب المرجعي يكون في كل الأوقات يكون قيمته 0. Modern اللي هو هذا كلها العملية اللي هي controlled potential electrogrammetry اللي هي تكون أوتوماتيكية ومعتمدة على استخدام الكمبيوتر. The electrolyte symbol showing اللي هي هاي العلامة working electrolyte سهم reference electrolyte، والعلامة الثالثة اللي هي counter electrolyte. هذا المنظومة كلها مربوطة باثنين اللي هو digital voltmeter لقياس الجهد، وإضافة اللي هي الأميتر لقياس اللي هو التيار الكهربائي، وكلها مربوطة المنظومة بعملية اللي هي دائرة التحلل الكهربائي. دائرة التحليل الكهربائي استخدمنا منها ضمن الشكل اللي قدامكم DC باور سبلاي مجهز اللي هو الطاقة الكهربائية. Electrolytic cell قلنا إنه أنا بنيت اللي هي الخلية الكهربائية من 3 أقطاب working electrolyte، counter electrolyte اللي هو auxiliary electrolyte، و reference electrolyte. working electrolyte هاي ملاحظة جدا مهمة. potential is controlled اللي هنا جهد مسيطر عليه. أنا عندي working electrolyte أعيدها 2 uncontrolled و controlled، مسيطر عليه وغير مسيطر عليه. إذا مسيطر عليه أنا لازم أستخدم بالمحلول مادة قلنا إنه مادة اللي هي تكون سهلة الأكسدة والاختزال تحافظ على جهد قطب العمل يكون ثابت مقارنة بالجهد المطبق. لكن في بعض الأحيان إذا ما استخدمتها بالمنحني السابق بالسلايد السابق يصير عندي انحراف عن المنحني. ليش؟ لأنه أنا أصبح إنه جهد قطب العمل غير مسيطر عليه، جهده متغير، فلازم أنا من ضمن الشروط أحافظ عليه مسيطر. Potential of the working electrolyte is measured and controlled against the reference electrolyte. جهد قطب العمل شو يكون عليه؟ يكون أول شيء مسيطر عليه مقاس ومسيطر عليه بالنسبة للريفرنس electrolyte اللي هو قطب المرجعي. مثال على قطب العمل اللي هي قطب البلاتينيوم، ميركوري، كولد كربون and silver.
وملاحظة مفروض انه انا اطرق لكم للاقطاب او امثلة عن هذه الاقطاب، بالاخص ميركوري الكترودايد جدا مهم ضمن اللي هي الكتروغرافمتري اند اللي هي فولتمتري قطب العمل. النوع الثاني او القطب الثاني الاربطة بالخلية اكسلري الكترودايد. اكسلري الكترودايد يحافظ لي على الكرنت ويحافظ لي على الجهد. fabricated from the same material as the working electrolyte، يعني يصنع من نفس المادة الصنع منها قطب العمل. إذا هو من قطب الفضة هذا فضة، إذا من قطب أن يكون مصنوع من مثلا الزئبق هذا يكون زئبق. usually stored in separated compartment of the cell that make electrolytic contact. إنه إيش موجود ضمن اللي هو تركيب الخلية أو ضمن الخلية المصنوعة، لكن كمكون منفصل عن الخلية. Reference electrolyte brought in to electric contact with the sample solution through a salt of يكون في حالة اتصال مع المحلول وأيضا في حالة ترابط مع اللي هو الجسر الملحي. شنو الأنواع اللي هو reference electrolyte اللي أستخدمها؟ أول شيء قطب الهيدروجين القياسي saturated calamine electrolyte اللي هو قطب الكالوميل المشبع. سلفر كلورايد electrolyte، يعني 3 أقطاب ممكن أستخدمها.